هم عندك شيء حلم ما حققته بالعراق تحققه؟ والله بالشبر ما عندي بالعراق. شبر ما عندك؟ اي والله. متزوج؟ لا الحمد لله ما متزوج. اي ما متزوج؟ اي لزم ماكو من الظروف صعبة، ظروفي صعبة. حجي ايش قد عمرك؟ عمري 58 يعني 67 سنة. 67 سنة الحجي ما متزوج، يقول ظروفي صعبة. ليش؟ لان القادسية مال صدام المنعول، ها؟ هذا البائد سوى بينا حروب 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 حروب، ما قدرنا، ها ما قدرنا. ايه سوينا ما ظروفنا صعبة، وهن اجارات قبل وهسه زادت الاجارات، ولا وظيفة ولا كل شيء. شنو شغلك انت قبل؟ والله شغل يعني نجار. نجار مال غراض؟ نجار، والشغل ما وقف لان الاستيراد موجود. مو وقف عمله، وقفنا الاقتصاد اللي يسموه القطاع الخاص انتهى. حجي شلون عايش؟ والله ست بعدك عاشك حلو.